عنده 30 نقطة وباقي له مباراة مؤجلة مع المقاولين. الزمالك 29 نقطة وخلص مبارياته وفقد 4 نقاط على غير متوقع وخسر مباراة المنصورة بالتعادلين، وعشان كده دخل النادي الاسماعيلي 30 نقطة وبيطاردهم النادي المصري 25 نقطة. عشان كده لقاء النهارده هيكون لقاء هجومي بالنسبة للفرقتين، وهنشوف مع بعض بعد لما نقول الاسماء بتاعت كل فريق. زي ما احنا شايفين اهي وحاجات كويسة جدا التلفزيون عاملها. احمد شوبير النهارده بيمثل النادي الاهلي، احمد شوبير وابراهيم حسن، محمود ابو الدهب، عمرو الحديدي ده بديل، محمد يوسف، مشير حنفي، احمد ايوب مش موجود في التشكيل، اسامه عرابي، هشام حنفي، هادي خشب، رضا عبد العال، مجدي طلبه ومصاب، ياسر ريان، حسام حسن، احمد فيليكس، احمد عبد المنعم، والمدرب والمدير الفني هولمان. نادي الزمالك والبدلاء بتوع النادي الاهلي مصطفى كمال. هنشوف نادي الزمالك من فرقتين نزلوا ارض الملعب، نادر السيد، حسين عبد اللطيف، اشرف قاسم، مدحت عبد الهادي، يحيى نبيل، طلعت منصور خارج التشكيل، نبيل محمود، عصام مرعي، اسماعيل يوسف، اسامه نبيل، خالد الغندور، محمد صبري، حازم امام، محمد عبد الجليل، احمد الكاس، ايمن شوقي خارج التشكيل مصاب، ايمن منصور، هيفت نصار خارج التشكيل، والمدير الفني احمد رفعت. هنقول لحضراتكم تشكيل الفرقتين. النادي الاهلي النهارده بيمثله احمد شوبير لحراسه المرمى، قدامه ابو الدهب رقم 19، ظهيري الوسط للنادي الاهلي محمد يوسف رقم 7 ومشير حنفي 13، ظهيري الجنب للنادي الاهلي اسامه عرابي رقم 15 وابراهيم حسن رقم 2، وفي نص الملعب هشام حنفي وهادي خشبه ورضا عبد العال، قدام فيليكس 17 وحسام حسن. اما نادي الزمالك النهارده فبيمثله لحراسه المرمى نادر السيد، قدامه اشرف قاسم، وظهيري الوسط مدحت عبد الهادي رقم 2 ويحيى نبيل 7، وظهيري الجنب حسين عبد اللطيف 11 وعصام مرعي 9، خط الوسط محمد عبد الجليل 14 واسماعيل يوسف 12 واسامه نبيه 18، قدام حاتم امام واحمد الكاس. زي ما احنا شايفين على الشاشه اللقاء كله اخوي وجميل جدا، ولقاء مصري 100%، وحضاره في استاد القاهره، جماهير ولاعبين زي ما حضراتكم شايفين، وايضا طاقم حكام مصري بقياده الطاقم المصري الدولي المكون من جمال الغندور حكم، وبيعاونه محمد توفيق، ومعاه حسن عبد المجيد، وبيساعدهم من بره الحكم الدولي محمد ضياء، وثلاثه مراقبين النهارده. مصطفى كامل منصور، الحاج مصطفى كامل منصور حكم الايطالي شاشي جونيو، وكمان لعبه حلوه احمد عبد الباقي ثاني والرافعه في النص وحلوه، على اساس ان احنا نتذكر لقاءاتهم مع بعض واهدافهم، ودي حاجه جميله جدا واخراج ممتاز.
نتذكر مع بعض نجوم ادي علي خليل، النجوم الكبار بتوع الفرقتين، ومدى كانت الفعاليه على المرمى لكل من الاهلي والزمالك. لفته طيبه جدا ان النهارده يكون طاقم الحكام مصري 100% بعد سنوات طويله من اشتراك حكام اجانب ووقعوا في اكثر من خطا قاتل، ولكن النهارده بنثبت ان مصر بها حكام ولاعبين وجماهير. وكانت لفته طيبه جدا بتوجيهات من السيد الرئيس حسني مبارك ان احنا اهداف زي ما حضراتكم شايفين النهارده. المباراه من وجهه نظري الفنيه ممكن نلاقي فيها اجوان من الى الفريقين. واحد يقول لي ليه؟ اقول له ان نادي الزمالك فيه هدافين وخاصه في خط الهجوم وخط الوسط، والنادي الاهلي فيه هدافين وخاصه في خط الهجوم وخط الوسط. اذا النهارده اللي هيحدد نتيجه اللقاء حارس المرميين احمد شوبير ونادر السيد ومدى توفيقهم، وايضا مدافعي الفريقين عليهم عبء كبير جدا جدا النهارده في انهم يعوقوا الاخطاء للاعداد في الاخطاء. محمد يوسف من الشمال مدافعي فريق نادي الزمالك والنادي الاهلي، وفعاليه خط وسط النادي الاهلي ونادي الزمالك وخط الهجوم ايضا بيمتاز الفريقين النهارده، او يمتاز عندهم لعيبه بتشوت من الكرات الثابته. يعني هنا في ناس بتشوت من 30 يارده من كرات ثابته ومن كرات متحركه وبدون ذكر اسماء، وهنا برضه الناحيه الثانيه في لاعبين بيجيدوا التصويب من على حدود منطقه الجزاء سواء في الكرات الثابته او متحركه. اذا عوامل كثيره جدا النهارده نقدر تدينا نوع من التفاؤل على اساس ان اللقاء يطلع على مستوى جيد. وادي اللقاء رقم 76. على فكره الموسم اللي فات انتهى اللقاءين بتعادل، اول لقاء 0-0 والثاني لقاء 1-1. حضراتكم قدامكم الاحصائيه. الاهلي فاز 24 والزمالك 19. اتعادلوا 32 مره. هدافي الفريقين توتو، كابتن توتو 7 اهداف، المرحوم علاء الحمولي 7 اهداف، الكابتن احمد مكاوي بنتمنى له كل الشفاء العاجل ان شاء الله 5 اهداف، كابتن والزميل حماده امام 4 اهداف، والنهارده ابنه بيلعب اهو، وعلاء ميهوب 4 اهداف، ومصطفى عبده النهارده في الكاميرا الفضائيه وعامل فيها شغل كويس قوي، وهي والقناه الثالثه والاخ حازم عاملين شغل كويس قوي هيذاعوه بالليل. ومصطفى عبده 4 اهداف، ونتيجه الموسم 95 زي ما قلت لحضراتكم التعادل 0-0 و1-1. الحكام نزلوا ارض الملعب زي ما حضراتكم شايفين. ادي الجهاز الفني، احنا اقصى مراحل العصبيه دلوقتي لكلا الجهازين، احمد رفعت زيرو جعفر، ومن الناحيه الثانيه هولمان واحمد ماهر. نادي الزمالك هيبقى على يمينك والاهلي هيبقى على شمالك. ولحظات ونبدا اللقاء. طبعا هذه اللحظات طبيعيه، الهجوم اللي على الاجهزه الفنيه ده لحظات مسؤوليه وتفكير الى ان يطلق الحكم صفارته، وبعد 5 دقائق كله ينسى وينغمس في المباراه والنتيجه في علم الغيب، ولكن كل واحد هيحددها نتيجه مجهوده ونتيجه استغلال الفرص اللي هتجيله. نظبط ساعاتنا مع بعض. النادي الاهلي هو اللي هيلعب ضربه البدايه، واطلق جمال الغندور الحكم المصري صفاره البدايه للقاء النادي الاهلي ونادي الزمالك. بتلعب الكوره محمد يوسف، رضا عبد العال يلمها رضا، نقلتين لنادي الزمالك، حسين عبد اللطيف، مدحت عبد الهادي، نادر على طول اماميه من يحيى نبيل،
رد يحيى نبيل بدماغه. أسامة نبيل. أشرف قاسم. تخبط إبراهيم وترد لمشير يلعب بدماغه وتروح لحسام ومرعي. وأول ضربة حرة مباشرة في المباراة لنادي الزمالك ضد حسام حسن. أشرف قاسم. أحمد الكاس اللاعب الوحيد في هذه المباراة اللي لأول مرة يشترك في لقاء القمة، لأنه طبعا عارفينه إن هو كان في النادي الأولمبي وأول مرة يلعب في هذا اللقاء. حسين عبد اللطيف بدماغه لإسماعيل يوسف. ماشي إسماعيل وراه هشام، يعدي إسماعيل وماشي ويعدي وماشي وتطول يقابله على طول محمد يوسف ويقطع كورة وتروح لأحمد فيليكس. وأول ضربة حرة مباشرة للنادي الأهلي ضد فيليكس. تتلعب على طول يا رضا عبد العال بينية لحسام. أشرف قاسم يطلعها. هنشوف بعد شوية النقاط الفنية وفكر مستر هولمان المدير الفني وفكر أحمد رفعت ومدى الرقابة اللصيقة وعلى مفاتيح اللعب. هنشوفه مع بعض ونبدأ نقوله لكم من خلال المباراة إن شاء الله. ضربة حرة مباشرة لنادي الزمالك. أشرف قاسم لأحمد الكاس يغمزها بدماغه أحمد شوبير على طول. إبراهيم حسن. يحيى نبيل بدماغه أسامة نبيل يقطع هذه خشبة. يحيى نبيل أشرف نادر. ضربة حرة مباشرة لعبها نادر على طول. أشرف وحسام وهنشوف يا عم انت رد علينا يا عمرو. حازم إمام مستفيد. تتلعب على طول لمرعي وضربة حرة مباشرة لنادي الزمالك. بتتعاد مرة تانية زي ما حضراتكم شفتم. كابتن جمال الغندور زي ما قلت لحضراتكم الفريقين فيهم من اللاعبين اللي بيجيدوا الضربات الثابته. هنشوف مين اللي هيلعب الكوره دي. انا شايف احمد الكاس يشوط وتخبط وتبقى دوتها ويمسكها احمد شوبير. احمد على طول لمحمد يوسف. اسامه عرابي. رضا عبد العال. مشير حنفي. الزمالك كله بيرد في نص ملعبه لما بيفقد الكوره. ابراهيم على طول لفيليكس. يحيى نبيل بدماغه ياخدها حازم امام ويعدي وماشي وقبل المشير ويقطع الكوره تروح لاسامه نبيل ليحيى نبيل. اشرف قاسم اماميه. اشرف قاسم في اتجاه عبد الجليل ورا لاحمد شوبير. محمد يوسف لهشام حنفي. رضا عبد العال. محمود ابو الدهب. مشير حنفي. شايف انا يحيى نبيل اصبح هو اللي بيراقب حسام حسن ومدحت عبد الهادي هو اللي ماسك احمد فيليكس. اسامه لفيليكس وراه على طول مدحت يلمها فيليكس يلعبها لحسام تخبط في فيليكس ومصفر الغندور ضربه حره مباشره لمسه يد على احمد فيليكس. يبقى باين كده ظاهري الوسط مدحت عبد الهادي مراقب فيليكس ويحيى نبيل مراقب
حسام حسن وساقط وراهم اشرف قاسم. شايف انا الناحيه الثانيه مشير حنفي هو اللي ماسك حازم امام، ومحمد يوسف هو اللي ماسك احمد الكاس. ادي اول علامات او تعليمات المدربين على مفاتيح لعب كل فريق. بتلعب كوره وماشي هشام، ماشي هشام يلعبها لاسامه عرابي، ماشي اسامه ويلعبها لحسام، في رايه وصفاره. اللي ماسك فراوده ضربه حره غير مباشره، اللي ماسك فراوده الاهلي الحكم الدولي حسن عبد المجيد، واللي ماسك فراوده الزمالك في الشوط الاول الكابتن محمد توفيق. فيليكس بدماغه لابراهيم وماشي ابراهيم ويشوط يمسكها على طول نادر السيد. مش بقول لحضراتكم ان النهارده هيبقى مباراه فعاله، لان زي ما بقول لحضراتكم النادي الزمالك هنشوفها مره ثانيه هو ابراهيم يشوط ويمسكها على طول نادر. يهم جدا كل فريق جمع 3 نقاط، وعشان كده المباراه باديه شبه مفتوحه بالنسبه لكده الفريقين. الفريق اللي معاه كوره بيهاجم، والفريق اللي معهوش كوره بيبدا يقفل دفاعاته. حازم امام ومعاه مشير على طول مش سايبه، تروح لرضا عبد العال ويهاجموا حازم والاثنين مراوغين كويسين، واحمد الكاس وضربه مرمى للنادي الاهلي. حازم انقض على رضا عبد العال، ولقطه كانت جميله جدا. رضا عبد العال لاعب مراوغ جيد وخبره، وحازم امام مراوغ جيد وناشئ، انما كانت لقطه ظريفه جدا من كلا من الاثنين لعيبه. محمود ابو الدهب، محمد يوسف، وتروح الكوره لهشام حنفي ورا خط الظهر وتتلعب على طول عرضيه فيليكس يريحها وتنط الكوره ويطلعها اسامه نبيل. اسماعيل يوسف وضربه حره مباشره على ابراهيم حسن. واضح جدا على فكره النادي الاهلي نقل 3 نقلات من اول ما اللعب بدا، وعلى ساعتنا فات حوالي 9 دقائق من زمن الشوط الاول، ولا زالت النتيجه تعادل بدون اهداف. ال9 دقائق النادي الاهلي معتمد على تمرير محمد يوسف، وبيجري هشام حنفي عشان خاطر يسقط ورا حسين عبد اللطيف وتتلعب له تمريره طويله اللي هم لعبوها النوبه اللي فاتت. نادي الزمالك بيعتمد على اسماعيل يوسف واحمد الكاس وحازم امام واختراقات محمد عبد الجليل. اشرف قاسم، احمد على طول مع محمد يوسف زي ما بقول لحضراتكم، حسام حسن بيجري فيليكس يلعبها لفيليكس وماشي ياخدها منه اسامه نبيل وتروح لهادي خشبه لحسام، حسام لرضا عبد العال وعبد الجليل، والاثنين كانوا بيلعبوا في الناديين، ده راح هنا وده راح هنا. تروح الكوره على طول لاسامه عرابي، هشام حنفي لاسامه عرابي، احمد فيليكس يطلعها على طول مدحت عبد الهادي، اسامه محمد يوسف، محمود ابو الدهب، مشير حنفي، ابراهيم حسن، تروح لاسامه نبيل لعبد الجليل، تتخطف من عبد الجليل تروح لابو الدهب على طول يلعبها بره الملعب اوت. رمي التماس لنادي الزمالك. حسين عبد اللطيف، يلعبها لمدحت ياخدها حسام، وضربه حره مباشره للنادي الاهلي. تتلعب لرضا عبد العال. فتره جس النبض طولت شويه، داخلين على الدقيقه 10، ولا زالت النتيجه التعادل بدون هدف زي ما احنا شايفين. النادي الاهلي مركز على عند الناحيه اليمين بتاعت نادي الزمالك اللي فيها حسين عبد اللطيف عن طريق هشام حنفي واسامه عرابي، على اساس ان هم يعكسوا الكورات العرضيه لحسام واحمد فيليكس. وخطا تروح الكوره لفيليكس تديها لابراهيم لحسام، وحسام يريحها لهادي وهادي يلعبها، تبقى ضربه مرمى لنادي الزمالك. اهو هادي خشبه من خطا قاتل وتمريره خاطئه خطفها النادي الاهلي، وانتهت عند هادي خشبه لاطلق كره ضعيفه على شمال
نادر السيد تبقى ضربه مرمى لنادي الزمالك. يلعبها نادر، ابراهيم يردها، اسامه نبيل، اشرف قاسم، اسامه نبيل يلمها اسامه ويعدي ومعاه هشام وبيجري له مرعي، يلعبها بكعب رجله المرعي ويلعبها بالعرض لعبد الجليل، يعدي ويصلح وعبد الجليل ويبصش وتمشي كره بالعرض وتروح لحازم امام يلعبها على طول لعبد الجليل، انما ابو الدهب بدماغه فرصتين بدقيقه واحده للاهلي والزمالك، واحده كانت لهادي خشبه اللي خطفها فيليكس، والثانيه لعبد الجليل وما بصش وكان انطلق وريح لنفسه كويس، انما لعبها بالعرض ويلعبها مره ثانيه يقطعها ابو الدهب ويرقص وماشي ويلعبها لاسامه، انما اسماعيل يلم ويلعبها اماميه لحازم طويله تبقى ضربه مرمى للنادي الاهلي. الكوره زي ما بقول لحضراتكم مباراه النهارده مدافعي الفريقين هم اللي هيحددوا النتيجه. واحده قبل من فيليكس وكانت لوحده ريحها لحسام وحسام اداها لهادي اللي لعبها على شمال القايم، الثاني على طول لعبد الجليل انطلق وديميستو ودخل في العمق وصلح الكره لنفسه ولعبها تمشي بالعرض. هادي خشبه، اسامه عرابي لهادي لحسام لهادي تتخطف وياخدها حسين عبد اللطيف لمرعي لحازم، وعلى طول هنلاقي اول ما نقول حازم نلاقي مشير قيد على مشير النهارده ان هو يمسك حازم. عبد الجليل يلعبها لحسين الاثنين ناحيه الشمال، انما معاه هادي خشبه ويتصفر الغندور فاول على حسين عبد اللطيف، ضربه حره مباشره للنادي الاهلي. محمود ابو الدهب، ابراهيم حسن، هادي خشبه، محمد يوسف، اسامه عرابي، ماشي اسامه يقطعها يحيى نبيل وياخدها حازم ويديها ليحيى لاسماعيل، تطول من اسماعيل انما يغمزها لحسين عبد اللطيف، اشرف قاسم، اسامه نبيل، تروح الكوره لاسامه عرابي وياخد فاول ضربه حره غير مباشره على اسامه نبيل. رفع ايده اهو جمال الغندور وادي اسامه نبيل عامل مجهود دفاعي في نص ملعب كويس. اسامه عرابي فيليكس على طول هنلاقي مدحت وراه على طول وفاول وتتلعب الكره على طول لهادي وهادي لحسام لابراهيم لرضا يغمزها على طول بالشبك الخارجي، انما على طول يحيى نبيل بدماغه وتوصل الكوره لرضا. اسامه عرابي ويلعب كره عرضيه تخبط في اسامه نبيل راجع يساعد ورا وترد ورا لمحمد يوسف يريحها لابو الدهب. مشير حنفي، هادي، مشير، فيليكس يريحها لنفسه يشوف شوطه حلوه حلوه حلوه، ضربه مرمى لنادي الزمالك. هنشوفها مره ثانيه ريحها لنفسه ولاد وما اداش فرصه لمدحت ان هو يهاجمه وعلى طول فوق العارضه ضربه مرمى لنادي الزمالك. هنشوفها تاني اهو تتلعب فوق ضربه المرمى مرعي اسماعيل يوسف بيجري له عبد الجليل اهو بيخترق من خلف الامام انما طويله تروح لاحمد شوبير. احمد لابو الدهب، رضا عبد العال، محمد يوسف، وربع ساعة تقريبا من زمن الشوط الأول ولا زال التعادل بدون هدف قائم بين نادي الزمالك والنادي الأهلي. إبراهيم حسن،
محمود ابو الدهب، محمد يوسف، وفي رايه مرفوعه من حسن نجيب، انما الحكم الله أكبر الله. حسين عبد اللطيف، عبد الجليل، اسماعيل يوسف، أسامة نبيل، ياخدها منه حسام، وماشي حسام وبيديله فيليكس يلعبها يقطعها على طول يحيى نبيل لاسماعيل، تتخطف من اسماعيل ويخش الكاس، تطول وتروح لهشام، وهشام لحسام، وحسام لرضا، تطول الكوره بيجي عليها هشام حنفي وسابها، تبقى ضربه ركنيه لنادي الاهلي. اول ضربه ركنيه للنادي الاهلي، وفي ضربه ركنيه هنا للزمالك، وادي ضربه ركنيه للنادي الاهلي. يبدو ان الحكم صفر قبل ما تطلع فعمل اسقاط، وجت منها برضو ضربه ركنيه. ضربه ركنيه للنادي الاهلي، وهشام حنفي يلعبها هشام، وحسام يطلعها اشرف من على خط المرمى. اشرف قاسم انقذ هدف اكيد من ضربه راس جميله لحسام حسن، اترفعت من ضربه ركنيه من هشام حنفي. هنشوفها مره ثانيه، وحسام بدماغه واشرف بخبرته يطلعها وتروح الكره لهادي خشبه تقلش وتبقى ضربه مرمى لنادي الزمالك. بخبره اشرف قاسم يطلع هدف اكيد مع خط المرمى من ضربه راس لحسام حسن. نادر السيد وضربه مرمى لنادي الزمالك. هنشوف اشرف قاسم وابراهيم الاثنين عملوا كورتين حلوين قوي، وحسام. ضربه حره مباشره لنادي الزمالك. اشرف قاسم مشير لابراهيم ابو الدهب، تخبط في اسامه وفاول على احمد كاس. ضربه حره غير مباشره لنادي الاهلي. ادي اللعب شويه كده، انما الخطوره على المرميين لا زالت قائمه زي ما بقول لحضراتكم، لان هنا في هدافين وهنا في هدافين، والله يكون في عون مدافعي الفريقين وحارس مرمى، هم اللي هيحددوا نتيجه لقاء النهارده بمدى توفيقهم او عدم توفيقهم. محمد يوسف، محمود ابو الدهب، هادي خشبه، محمد يوسف، وعلى طول النادي الاهلي بيتوجه للناحيه اليمين اللي بيتنقل فيها يا اما فيليكس لا هشام، انما تروح الكوره لرضا، رضا لهادي، تطول من هادي وتروح لمدحت يلعبها ياخدها مشير، يقطعها اسامه نبيل، عامل مجهود دفاعي كويس اسامه مع خط ظهره، ياخدها اسماعيل ويلعبها لحسين، وماشي حسين ومعاه هشام يلعبها لعبد الجليل، ورا من عبد الجليل لاسماعيل، اشرف قاسم، اسامه نبيل، عبد الجليل لاسامه نبيل، ياخدها هادي ويديها لهشام حنفي، ماشي هشام وياخد فاول. ضربه حره مباشره للنادي الاهلي. هنشوفها مره ثانيه اهو، ضربه حره مباشره للنادي الاهلي.
قاطع اهو هشام وماشي وخد ضربه حره مباشره. لا هنشوف هل ابو الدهب هتتصلح له ولا هادي خشبه ولا حسام، هل في حاجه متفق عليها؟ و25 دقيقه زي ما حضراتكم شايفين على الشاشه، ولا زال التعادل دون اهداف قائم بين النادي الاهلي ونادي الزمالك. وضربه حره مباشره للنادي الاهلي، ويبدو ان في لعبه مدربين عليها، و جمال الغندور بيوقف الحيطه ونادر السيد بيستعد، واتلعبت لابو الدهب وشاط ابو الدهب ضربه مرمى لنادي الزمالك. نادر أمامية مشير بدماغه، حسام يلم الكورة لهادي خشبة، أبو الدهب، محمد يوسف، أسامة عرابي، هشام حنفي، ترد لحسين عبد اللطيف، لأشرف، لعبد الجليل، ماشي عبد الجليل وراه هشام حنفي ويجيب احمد الكاس ويلعبها يقطعها محمد يوسف ويتابعها الكاس ويخش ابو الدهب يشوط وتطلع الكوره ضربه ركنيه. مش بقول لحضراتكم الفرقتين بيلعبوا مفتوح والهجمات متبادله والخطوره على المرميين قائمه، وضربه ركنيه لنادي الزمالك. عصام مرعي هو اللي هيلعب ضربه ركنيه، يلعبها عاليه على طول احمد شوبير يطلع ويمسك. محمد يوسف، رضا عبد العال، مشير حنفي، هادي خشبه ومعاه اسامه نبيل واخد واجب برقبته، ورمي التماس للنادي الزمالك. رمي التماس وعصام مرعي، اشرف، عصام بره الملعب، اول رمي تماس للنادي الاهلي، يلعبها حسام على طول لهادي خشبه ومعاه مرعي وداخل اشرف، يعدي هادي ويلعبها بالعرض لاحمد فيليكس، تعدي لاسامه عرابي يريحها لهشام وهشام يشوط تخبط في دماغ يحيى نبيل وتروح لاسامه نبيل يعليها وابراهيم يسقطها لهادي، وضربه حره غير مباشره على هادي خشبه. على فكره كل مدرب كل مدير فني حاجز جنبه اكتر من لاعب هداف، يعني في الزمالك في محمد صبري وخالد الغندور وايمن منصور في البدلاء، ومعاهم نبيل محمود مدافع. النادي الاهلي في احمد عبد المنعم ووليد صلاح الدين وياسر ريان، ومعاهم عمرو حديدي، فكر واحد تقريبا وكل واحد متدخر هجومه لتطويره حسب ظروف المباراه. عصام مرعي، اشرف، في رايه من محمد توفيق وصفاره من الغندور، ضربه حره غير مباشره على احمد الكاس. رضا عبد العال، احمد فيليكس، محمد يوسف لهشام ومعاه اسماعيل اللي بدا يمسك هشام اهو، كان الاول طليق بدا يفرض الرقابه عليه، وهادي خشبه المفروض الرقابه عليه من اسامه نبيل. بتلعب الكوره لاحمد الكاس يغمزها لنفسه ومعاه مشير حنفي، ياخدها مشير ويلعبها لابراهيم، ابراهيم لهادي خشبه
ماشي هادي لاحمد فيليكس، وفي رايه وفي صفاره، ضربه حره غير مباشره لنادي الزمالك. يا كابتن لا لا مرعي لعبد الجليل وابو الدهب، يلمها عبد الجليل وعاوز يعدي ومعاه ابو الدهب، انما لسه كوره مع عبد الجليل على بالعرض، كان معاه محمد يوسف، تروح لابو الدهب يطلعها بره الملعب اوت. رمي التماس لنادي الزمالك. لما بيخش عبد الجليل وبيخترق بتبان خطوره نادي الزمالك، بيجي من خلف الامام، ودي اللعبه دي بيجيبها. مرعي مشير حنفي بره الملعب اوت. داخلين على الدقيقه 30 او النص ساعه من الشوط الاول، ولا زال التعادل بدون اهداف قائم بين النادي الاهلي ونادي الزمالك. هيدي اللعب على عكس المتوقع، ومره ثانيه رامي التماس نادي الزمالك. عصام مرعي يحيى نبيل، عكسيه لعبد الجليل، تعدي يطلع احمد شوبير ويمسك. احمد شوبير، محمد يوسف، ابو الدهب، مشير، حسام، ابراهيم، هادي خشبه لابراهيم مره ثانيه لهادي، وفاول على يحيى نبيل. تتلعب لرضا عبد العال، لفيليكس يعليها على طول، اسامه نبيه بدماغه، مشير يردها، تسقط لهادي خشبه، يلم هادي ويعدي وماشي ناحيه اليمين، يلعبها لابراهيم، يطير عليها اشرف قاسم ويطلعها بدماغه، وتروح لابراهيم مره ثانيه، ابراهيم يريحها لاخوه، اخوه يغمزها بالراحه، تروح على طول لنادر السيد يمسكها، انما وتروح لحسين عبد اللطيف. مجهود كبير من ابراهيم حسن على الكره اللي فاتت دي، خلقها نفسه من التحام قوي. تتلعب من عبد الجليل طويله، تروح لابو الدهب، ابراهيم حسن، رضا عبد العال، هشام، ومدحت، تروح الكوره لعصام مرعي، عصام مرعي لاحمد الكاس، او مره يصف في نص الملعب ويلم وماشي، ماشي احمد، وبيجري عبد الجليل قدام ياخد مكانه ويلعبها لاسماعيل يوسف، واسماعيل يوسف ماشي، اسماعيل يفتح اللعب لحسين، وحسين مع اسامه عرابي، يرجعها حسين ورا لاسماعيل، يعدي اسماعيل ويلعب كوره عرضيه، يطلع احمد شوبير ويمسك. شوبير شايف انا الحكم الدولي محمد ضياء الدين بيستعد عشان يعمل التغيير الاول بمحمد صبري لاعب نادي الزمالك اللي قدام حضراتكم ده. فترى فكر احمد رفعت هيطلع مين؟ ده اللي هنشوفه دلوقتي. ابو الدهب، المشير، رضا عبد العال، رضا عبد العال مره ثانيه لحسام لهادي، تتخطف الكوره وتروح لرضا، يديها لحسام، وحسام لابراهيم، ابراهيم لهادي خشبه اللي هو قاعده الارتكاز في نص الملعب، سواء لمهاجمين او مدافعين بيرتكزوا عليه في التمرير. مشير، ابو الدهب لمحمد يوسف، ويبدو ان محمد عبد الجليل هو اللي هيغير.
34 دقيقة، داخلين في الدقيقة 35. هيطلع محمد عبد الجليل وينزل مكانه محمد صبري. أول تغيير في المباراة، طلع محمد عبد الجليل ونزل مكانه محمد صبري. وعلى فكرة طبعا اللي معاصر للقاءات محمد صبري اتولد نجوميته في لقاء الاهلي والزمالك. اذكر حضراتكم بتفتكروا لقاءات الاهلي والزمالك. ادي الجهاز الفني لنادي الزمالك، وضربة حرة مباشرة على يحيى نبيل. تتلعب على طول ابو الدهب. هادي خشب، احمد فيليكس، يعدي احمد انما على طول يطلعها يحيى نبيل. احمد الكاس، حازم امام يلعبها اماميه، حازم لصبري، ابو الدهب يقطع، ابراهيم مشير، محمد يوسف، اسامه عرابي، هشام حنفي، اسامه عرابي، محمود ابو الدهب، محمد يوسف، يطلعها بره الملعب اوت. في لاعب من النادي الاهلي واقع على الارض، وان شاء الله يقوم سليم. هشام حنفي اللي كان واقع على الارض، وظاهرة طيبة من حسين عبد اللطيف، يلعب رمي التماس للنادي الاهلي، وروح طيبة شفناها على فكرة في بطولة الامم الافريقية. مشير امامية يطلعها يحيى نبيل، تروح لابراهيم ومرعي، ابراهيم يلعبها لحسام، وحسام يغمزها لفيليكس، ولمسة يد على احمد فيليكس. وبدأت اللعيبه المراقبه بعضها يحصل نوع من التوتر شويه، والغندور يدي تحذير شفوي كده. كويسه وحلوه من الجميع، ولا زالت معلقه. وزي ما بقول لحضراتكم اي لحظه ممكن اي فرقه من فرقتين تجيب اهداف نظرا للمهارات الموجوده الهجوميه او خط الوسط لكل فريق. مدحت وفاول على فيليكس. ضربه حره مباشره لنادي الزمالك. اشرف قاسم اماميه لاحمد الكاس، يريحها بدماغه لصبري، يشوط صبري تخبط ابو الدهب ويطلعها على طول محمد يوسف، بيجري عليها احمد فيليكس ويلمها وماشي وياخد فاول من يحيى نبيل. ضربه حره مباشره للنادي الاهلي. هنشوف اهو يلمها وبيهاجمه يحيى وياخد فاول احمد فيليكس. هدي اللعب شويه عن البدايه، انما مع هدوء الهجمات المتبادله لازال خطي دفاع كل فريق ناجح الى حد بعيد جدا في درء الخطوره على المرمى بتاعه. عاليه توصل لصبري اللي بيلعب في نص الملعب دلوقتي،
وياخد فاول وضربه حره مباشره للنادي الزمالك. داخلين على الدقيقه 40 من الشوط الاول ولا زالت النتيجه تعادل بدون اهداف بين الاهلي والزمالك. محمد صبري لحازم لحسين ومشير، ياخدها اسامه لمشير، يلعبها مزنوقه لهشام وهشام ينقذ الموقف لاسامه عرابي، واسامه عرابي يفتح اللعب ورا لمحمود ابو الدهب، وابو الدهب على طول في المساحه الفاضيه اللي بيلعب على ترتب عليها لهشام، وهشام بدماغه لفيليكس يلمها فيليكس ويعدي وراه مدحت ومن على خط المرمى يلمها مدحت، انما في صفاره ضربه حره ضربه ركنيه لنادي الاهلي. هنشوفه مره ثانيه اهو، طلعت منه وتعدت خط المرمى وضربه ركنيه للنادي الاهلي هيلعبها هشام حنفي. هشام وعاليه وفيليكس خلفيه بدماغه واشرف بمبدا السلامه يطلعها ضربه ركنيه. ضربه ركنيه للنادي الاهلي من ناحيه اليمين وهيلعبها هادي خشبه، ومحمود ابو الدهب واقف على حدود منطقه 18 هو رضا عبد العال، وكل راجل او كل لاعب مع لاعب داخل المنطقه، وعاليه الناحيه الثانيه لابراهيم واحمد الكاس تسقط لابراهيم ويلعبها عرضيه مره ثانيه عاليه في اتجاه هادي اسامه نبيه ومحمد يوسف، وفاول تتلعب الكوره على طول لنادي الزمالك ومحمد صبري. يعدي محمد من محمد يوسف وبيقابله اسامه عرابي، اسامه ومحمد صبري، اسامه ومحمد صبري، وعرضيه في اتجاه احمد الكاس يريحها بدماغه على القايم البعيد بجوار القايم مباشره، ضربه مرمى للنادي الاهلي. مش بقول لحضراتكم مجموعه مهارات هنا وهنا، وادي ضربه راس لاحمد الكاس بجوار القايم بتبقى ضربه مرمى للنادي الاهلي. تتلعب على طول ابراهيم هادي ابو الدهب محمد يوسف مشير اللي نقل نفسه هناك الناحيه الثانيه على اساس انه بيمشي ورا حازم امام. ابو الدهب رضا عبد العال ياخدها منه اسامه نبيل، عصام مرعي وضربه حره مباشره لنادي الزمالك. هنشوفها مره ثانيه اهو، بتلعب الضربه الحره المباشره لعصام مرعي، يخش حازم يخطفها من ابراهيم، انما ابو الدهب تطلع كوره بره الملعب اول رمي تماس لنادي الزمالك. عصام مرعي ورمي التماس وتقريبا 43 دقيقه من زمن الشوط الاول ولا زالت النتيجه التعادل بدون هدف. حسين عبد اللطيف وضربه مرمى للنادي الاهلي. طبعا كل مدير فني عاوز الدقيقتين دول ايه تعدي على اساس انه يخش قدام ربع ساعه يقدر يعالج اخطائه او ينشط من فريقه. هنشوف الدقائق اللي فاضله من زمن الشوط الاول ومدى استغلالها. ضربه حره مباشره للنادي الاهلي بتلعب لاحمد فيليكس، على فكره بيخش بيلعب لعب افريقي وجسمه قوي هو وحسام، فيحيى نبيل ومدحت عبد الهادي يلاقوا مقاومه في كل كره مشتركه. اشرف قاسم اماميه مشير بدماغه، حسين عبد اللطيف، محمد صبري، احمد الكاس تتخطف وياخدها هادي خشبه،
محمود ابو الدهب، محمد يوسف لأسامة. وعلى ساعتنا وزي ما حضراتكم شايفين انتهى الوقت الاصلي للشوط الاول، وبنلعب في الدقيقه الاولى من الوقت البدل الضائع، ويصفر الحكم الدولي جمال الغندور باحتساب 13 ثانيه وقت بدل ضائع، وينتهي الشوط الاول آنساتي سادتي مرة أخرى نتابع أحداث الشوط الثاني من لقاء النادي الأهلي مع نادي الزمالك. انتهى الشوط الأول بتعادل الفريقين بدون أهداف، وهنستأنف بعض لحظات الشوط الثاني. ما حصلش تغيير في خطوط النادي الأهلي، بيمثلوا أحمد شوبير وإبراهيم حسن ومشير وأبو الدهب ومحمد يوسف وأسامة ورضا عبد العال وهادي وهشام وفيليكس وحسام. اما نادي الزمالك عمل تغيير واحد فقط اللي هو خروج عبد الجليل ونزل مكانه محمد صبري، واصبح برضه تشكيله زي الشوط الاول. نظبط ساعتنا الاول مع بعض، واطلق الحكم الدولي الغندور صفاره